السلام عليكم. خلال هذه الفترة نلاحظ وقت ما نفتح بث أو نشوف الرسائل على الخاص، أكثر الناس تشكي من مشكلة التنفس، ضيق التنفس، اللي السعال وضيق تنفس، جماعة الربو، تحسس بالقصبات، جماعة الجيوب الأنفية يعانون من هاي المشكلة. شلون نحلها؟ قبل لا أعطيكم العلاج لازم تبتعد عن الحليب ومشتقاته. فترة الشتاء كلش مهم. نجي للعلاج، ناخذ ملعقة صغيرة من ورد الماوي على نص جلاس مي حار كلش، نغلقه 10 دقائق، نصفيه، نحليه بنص ملعقة من دبس الخرنوب. دبس الخرنوب كلش فعال للقضاء على هذه المشكلة، وكذلك يخلصك من السعال. نحلي نشربه صباحا ومساء. بالنسبة لجماعة السكر لا، يقدر يطحن الخرنوب هو نفسيته وياخذ كبسولة صبح وكبسولة بالمساء، ومنقوع الورد الماوي، وراح يلاحظ تغيير. وسلامتكم، ألف سلامة.